لعد اقول لك شغله، اني بالحقيقة جمانه. إيه؟ مثلا سويت اكل، صديقي، زوجي، ابني، اي احد. إيه؟ من ياكل اني ابقى اكو دقيقة، الدقيقة الاولى ورا ما يبلع اول لقمة لازم اقول له شنو؟ اباوع يحكي لو هذا بس حيبقى يبلع يلهم اكل، فما يحكي. okay طيبة؟ كلش طيبة عاشت ايدك. okay حسيتها طيبة، ما فادتني. ما يصير. طيبة عادي بيها نقص، حس انا احكيهم احس شوية ما بيها ملح او الكريمة زايدة او شيء. هاي خطه. اي مصيده حتى يحكوا لي الحقيقة. شوف هسه عبرت عليك والله. انا والله ما ادري بهاي. اي مرات اذا اشوف واحد ما يحكي حتى ما اقول له ليش ما تحكي، اقول له بس دا احس ما ثرمت اللي بيها نقص. كان عندي بصل قليل اليوم. انا ايش قد بريء والله العظيم، انا ابالي صدق هاي الجمل. لا هاي مصيده حتى تدخلون بال هم نفس الكراس موجودة. yes.